راح يوزعون چكليت اذا فاز العراق بهاي اللعبة. اول شيء نشرب عصير وناخذ توقعات الشباب. والله النتيجة معروفة، 3-1 لليابان، بس ان شاء الله تنقلب للعراق. 2-1 للعراق ان شاء الله فايزين. للعراق طبعا، هم 4-1. وصلنا ولقيناها 1-0 للعراق، يا الله. وبس جيت انا وقمت اشجع، سجلوا العراق الهدف الثاني. انتهى الشوط الاول والجمهور من الفرحة طلع بالشارع يهوش لحد ما بدا الشوط الثاني. هنا شكوا بضربه جزاء لليابان والحكم رجع للفار، بس الحمد لله لغاها وطلعت مو جزاء. وهسه كل عراقي وده يعزم الحكم عزيمة خاصة. بقوا اليابان ضاغطين بشكل مو طبيعي، وكل فرصة يضيعونها الجماهير يحتفلون بيها. وانتم حطوا لايك على هذا الفيديو اذا تتوقعون العراق يفوز بهاي اللعبة. اجت الدقائق الاخيرة ومدرب اليابان احسه يقول الما يهجم اليوم ما يتعشى. هنا صدق كض قلبك بيدك ما حد يفيدك، لحد ما كان شكنا بمحله وسجلت اليابان الهدف الاول. هنا اليابان بالدقائق الاخيرة ضغطت ضغط مو طبيعي، وحتى رادوا يجيبون التعادل، بس الله وكيلكم عبالك مو دفاع، صبات. لحد ما انتهت وصفر الحكم. الف مبروك فوز المنتخب العراقي، وشوفوا لي فرحة الجمهور كانت ما تنوصف، بحيث طلعوا بالشارع يهوسون ويصفقون. وهنا الشرطة كانت حاضرة لان يدرون بالمشجعين العراقيين متعصبين وما يتفاهمون. وعلى هاي الفرحة ناكل چكليت، وانتم اشتركوا بالقناة حتى يوصلكم كل جديد.